هل كان ممكن يجي في بالك انك تعمل ملايين من تربية الطيور؟ متخافش اهي. ده اللي حبيت اعرفه بعد ما سمعت كتير عن تربية النعام وارباحها. بص كده، دي رجل الكتكوت. فرحت على واحدة من اكبر مزارع النعام في مصر عشان اكتشف ده. اوعى النعام. ما تخافش بقى، بص تعالى. اول ما شافتك ايه داخله عليك. بص، هو اكتر ملعبين عامه ما بتقونيش، الملعب ده والملعب اللي هناك. والله اه بس هي ايه دايما كده بتيجي تلقي التحيه اول ما حد بيخش. ما تخافش بقى، تعالى ما تخافش. ماشي، ازيك؟ ده راجل ولا ست؟ ده راجل. ده الدكر. الدكر بيبقى معاه 2. تمام. كل دكر معاه 2. كل دكر معاه 2. تعرف ازاي الفرق بين الدكر والنتايه؟ الدكر لونه اسود اصلا. ده اسود والنتايه دي بني. بص ماشي معانا، هو مش يعني هنا عاجبه بص، الموضوع. هيفضل ماشي معانا لحد ما نوصل لاخر الملعب بتاعه، والله يسلمنا الدكر تاني. هل فعلا زي ما هو الناس بتتكلم عن موضوع النعام، هل فعلا النعام مربح؟ بص، هو النعام مربح. النعام مربح. تمام. ولو هو مش مربح انا مش هشتغل فيه. حلو. تمام. انا اصلا لو جيت قلت لك لا النعام مش مربح، انت اول سؤال تقول انت شغال فيه ليه، او بتفتح فرع تاني ليه. تمام. تمام. لا، النعام مربح، بس عشان يبقى انا اكسب من النعام في 3 حاجات مهمين عندي. اولا اختيار الموقع اللي انا بربي فيه. تاني حاجه الرعايه الغذائيه، ان انا بغذي ازاي، باكل النعام علف ايه، العلف اللي انا بقدمه ده هل العلف ده الاحتياجات اللي الكتكوت عايزها عشان يطلع قدامي بالمنظر ده، ما عندوش اي مشاكل في رجليه او في اي حاجه. ده كتكوت عمر شهرين. بنبدا نطلع الكتاكيت دي بدايه من عمر 2 ل3 شهور على الرمل في الملعب ده. يعني هو هنا بيتعود ان ازاي يتاقلم مع الدرجه، ان هو خلاص قدامه اقل من شهر وهيبدا يطلع في ملعب غيره قدامه اللي هو الملعب الاكبر اللي هو عمره من 3 شهور ل5 شهور. بيكون في الملعب ده اكتر، بيكون معرض اكتر لدرجه الحراره. لو انت شايف الدايره اللي هناك دي اللي جنب السور، شايفها اللي هناك، تحس في حته نازله لتحت هناك كده. ايه الحفره دي؟ الحفره دي اللي الذكر بيبدا ينضفها او يجهزها للنتايه تبيض فيها. تمام. ليه؟ يعني هو اللي بيحفر لها هو اللي بيحفر. المكان اللي بتبيض فيه. بيض فيه ونتايتين معاه. ليه بقى؟ شايفين الذكر مساعد ازاي بيشارك في الحياه الزوجيه. تلاقي الحفره ما فيهاش زلطايه ولا طوبه ولا اي حاجه. الذكر منضفها يعني. منضفها تما، ما تخليش فيها اي حاجه، بحيث ان هو بيحافظ عليها. الفيديو النهارده برعاية تركي كامبس. تركي كامبس هي شركة الخدمات التعليمية. يعني مثلا في ناس كده تبقى عايزة تروح تدرس جامعة في تركيا، فهم بيساعدوك في كل الحاجات اللي انت محتاجها. بياخدوا منك الورق، بيساعدوك عايز تعرف هتخش جامعة ايه، محتار، الكلام ده كله، فبيظبطوا لك كل حاجة وبيقدموا لك على الجامعة. كل الكلام ده مجانا. هتقول لي مجانا ليه؟ هقول لك لان هم بياخدوا نسبة من الجامعة، ما بياخدوش نسبة من الطلاب. هم وكيل رسمي لاكتر من 33 جامعة معتمدة في تركيا، ووكيل حصري لاول واكبر جامعة صناعية في تركيا. مصاريف كلية هندسة $2000 باللغة الإنجليزية، وفي خصم الشركة مقدماه وهو $50 غالبا انتوا بتدفعوها لما تيجوا تقدموا القيد بتاعكم، فده هيتشال تماما لو اديتهم الكود بتاع كريم 2021 وبس. خلينا بقى نرجع نكمل الفيديو بتاعنا. احنا بيبقى اي بيضه عندنا واخده ارقام. يعني ايه ارقام؟ واخده مثلا ده B2، يعني الملعب ده B2، البيضه دي منه. ببدا اكتب على البيضه اول ما تخش عندي المعمل 3 ارقام. اول رقم تاريخ الدخول، هي داخل يوم 16/6. تمام. بكشف عليها يوم 30/6. كاتب يوم كشف. بعد اسبوعين. بعد اسبوعين تكون تمت 15 يوم. بتخرج على يوم 25/7 تكون تمت 39 يوم في المفرغ. نجيب الكشاف. تمام. ونكشف على البيضه. يعني هنا الامواج دي حركه الجنين. تمام. يعني ده اللي قدامه شويه وهيبدا يقطع، يعني ممكن خلال ساعه ساعتين يبدا يقطع. ده لسه برضه، ده لسه الحركه فيه ضعيفه شويه فبنستنى عليه. ده خلاص، ده يعني ممكن مثلا مش هيكمل ساعه وهيقطع. انت هنا دايما نظافه الملاعب دي حاجه اساسيه برضه. كده اكيد انت بتنظف الملعب باستمرار، كل يوم في الاسبوع بتنظف، تشوف شكل الملعب بتنظفه، تتاكد ان النعام اللي عندك كله، لو انت عندك احجام مثلا اعمار كبيره واعمار صغيره زي المنظر اللي قدامنا ده، في حاجات فرق بينهم من بعد شهر وشهرين. تمام. بتاكد ان الحوض بتاع الماء البرميل ده هو بيعرف كلهم متساويين عليه، بيعرفوا يشربوا منه. تمام. لازم دايما يبقى الحاجه دي متاكد منها. العلف اللي انت بتحطه. انا واحد عايز ابدا موضوع النعام. تمام. محتاج على الاقل كام؟ بص، احنا نقول متوسط الاسره البشير 50. 50,000. تمام. انا هبدا مثلا الأسرة اللي هي 3 نتايتين وذكر. نتايتين وذكر. 3 اللي هي نعامات 50,000. 50 المتوسط بتاعها مثلا، اللي هي عمر 1.5 سنة. اكتر من كده بتبقى اكتر من كده العمر سنتين، من 60 ل 65. 60 65. 65,000. بس انا شايف ان دايما الذكر هو اللي بيجي، هو دايما اللي بيجي عشان هو اللي بيبقى زي ما كان ده بيتي. ده بيتي. ما تجيش يمتي، فاهم؟ انت ممكن الناس تقعد تلعب معاك وكل حاجه، اما الذكر لا.
الدكر ما بيهرجش. الدكر ما بيهرجش. الدكر انت مشكلتك كلها في الملعب مع الدكر، انت مش مشكلتك مع النوتي. النوتي هاديه شويه، تمام. النوتي هتعرف تتعامل معاه شويه. مشكلتك في الدكر. الدكر الضربه منه بتساوي 150 كيلو نزل عليك مره واحده. 150 كيلو 150 كيلو دي قوه الدفع. ده قوه الدفع بتاعته. يعني مثلا لو الدكر زنقك في الملعب وانت مفيش اي مفر، ما عرفتش تنط ولا اي حاجه، انت بتنام. اتشاهد. لا بتنام على بطنك. والله ما هو مش شايفك، هو الدكر عايز يشوف يعني هو طول ما انا قدامك كده هو شايفني. يعني ده وسيله الهروب، تنام على بطنك. دي اخر حاجه. فهو المفروض ان هو كده قطع. بنبدا نفتح حرم صغير كده بسيط. بص كده، دي رجل الكتكوت. تمام. احنا بنفتح بس ايه، نسيبه هو هنا قطع، بس دي لازم نكسر له دي، ان دي سمكها 3 مللي. فنعمل كده بس حاجات بسيطه. الكتكوت اللي بقيت على الغشاء ده، هما غشائين فوق بعض. بعد كده بنبدا نفتح نوسع الجزء ده، وقطع خلاص. بنبدا بس نوسع له، بس اول ما وسعنا الكتكوت طلع لوحده خلاص. هو هيبدا كده، هو يبدا كده ايه، هو عايز يطلع. فبنعمله كله اللي احنا بنوسع له وبنعدل له رجليه. مش هيكمل نص ساعه يكون ده نشف. طب هو اصلا لوحده ما يعملش ده؟ لا، هو بص، في كتاكيت مع ارتفاع درجه الحراره بتاعه الهاتشر او المفرغ بينقل الكتكوت يقطع، بيكسر البيضه. بس ده بتبقى حاجات نادره شويه. في نفس الوقت انت درجه الحراره عليت عن اللزوم بتموت لي الكتاكيت، فلازم دايما نبقى متابع درجات الحراره. تمام. هو كده بالنسبه له خلاص كده طلع. دي بقى ايه، بيعمل ايه دلوقتي؟ هو كده بيرقص رقصه التزاوج. تمام. بيفرد فيها قوته قدام الانثى، بحيث ان هو بيبين لها ان هو قوي، يعني دي رقصه اغراء. بس السؤال مهم، هل النعام اصلا كائن عدواني؟ لا مش عدواني. ينفع انت تربيه اصلا في البيت؟ يعني ينفع مثلا هو يعرفك يتعود عليك؟ هقول لك، هو الفرق هنا عندي في المزرعه او كحد بيربي في البيت مثلا قدام في الفيلا عنده حاجتين. انا عندي في المزرعه ان انا كل يوم النعام بيتغير عليا، تمام، مش ثابت. تمام. وعندي اسر انتاجيه. في البيت بيجي مثلا حد يقول له والله انا عايز نعامتين احطهم عندي في الفيلا، اقول له بختار له نوتي او دكوره هاديه، اعمار صغيره، عمر 3 شهور زي ده. تمام. ليه عمر 3 شهور او عمر 5 شهور؟ بيتعود على النطاق بتاعه، على الاكل اللي بياكله له، على اللي في البيت، فخلاص اتاقلم بقى، هيبقى هادي زي اللي في جنينه الحيوانات. جنينه الحيوانات ده لو جبته عندي هنا المزرعه هيتشيط. ليه؟ العلف اللي عندي مع التغذيه السليمه بتاعته بتديله فرده. ده عنده حاجه زي امساك كده، واكل نسبه رمل عاليه، بديله حاجه اسمها زي زيت برافين. زيت برافين ده يعني زي مسهل، لما يكون عندك امساك بتاخد زي البني ادمين، بيسهل عمليه الاخراج عنده. الحاجات دي طبعا انت عرفتها مع الوقت. مع الوقت في هنا حاجه اسمها القصبه الهوائيه او اللسان. دي ما ينفعش تدي فيها دواء، تقفلها كده، تحط ده كده فيها. زي ما شفتوا تربية النعام على قد ما هي فيها ربح كويس، ولكنها مش سهلة ومحتاجة وقت ومجهود وعلم بطبيعة النعام وتربيته. شكرا لعادل على استضافته ليا في المزرعة، وشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. وما تنسوش تشتركوا في القناة، ولو عجبكم الفيديو يعني لايك، انشروه، اعملوا اللي انتوا عايزينه.